مرحبا بكم أعزائي المتابعين في فيديو جديد إن شاء الله من فيديوهات شرح دروس اللغة الفرنسية. إن شاء الله اليوم غادي نشرحوا درس اللي هو درس بسيط جدا اللي هو التيب دو فراز، أنواع الجمل في اللغة الفرنسية. إذا لدينا أربع أنواع الجمل في اللغة الفرنسية. عندنا لا فراز ديكلاراتيف اللي هي الجملة الإخبارية، لا فراز انتيروغاتيف اللي هي الجملة الاستفهامية، لا فراز اكسكلاماتيف اللي هي الجملة التعجبية، وكذلك لدينا لا فراز امبيراتيف اللي هي الجملة الأمرية. إن شاء الله غادي نشرحوا كل جملة على حدة، غادي نعطيو التعريف ديالها وغادي نعطيو بعض أمثلة لتثبيت الفهم. إذا أول نوع غادي نبداو به هو لا فراز ديكلاراتيف. La phrase déclarative, elle sert à constater ou déclarer quelque chose, raconter un événement, donner une opinion. إذن la phrase déclarative, elle sert à تستخدم لإخبار عن شيء معين أو لإعطاء رأي donner une opinion، أو كذلك لسرد حدث ما أو raconter un événement. إذا تستعمل لإخبار عن شيء معين أو لسرد حدث ما أو كذلك لإعطاء رأي. C'est le type de phrase le plus souvent utilisé. هو هذا النوع ديال الجمل هو النوع اللي كيتستعمل في الغالب. Elle se termine par un point ودائما ينتهي بنقطة. كإكزامبل عندنا مثال الأول: J'ai rendez-vous chez le médecin aujourd'hui. J'ai rendez-vous chez le médecin aujourd'hui. عندي موعد مع الطبيب أو عند الطبيب اليوم، يعني كيخبرنا أنا عندنا الموعد مع الطبيب اليوم، يعني هذه جملة إخبارية تنتهي بنقطة. Il est invité ce soir. Il est invité ce soir. إنه مدعو هذا المساء. Je suis content de toi. Je suis content de toi. أنا فخور بك أو أنا فرح بك. إذا نتمنى من أنكم فهمتوا هذا النوع، يعني سي فاسيل. وننتقل الآن إلى النوع الثاني. النوع الثاني هي لا فراز انتيروغاتيف، الجملة الاستفهامية. Elle sert à poser une question. لا فراز انتيروغاتيف كتستعمل لطرح سؤال. Elle sert à poser une question. Elle se termine par un point d'interrogation. تنتهي بعلامة الاستفهام. كإكزامبل: Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Est-ce que tu dors? Est-ce que tu dors? غننتقلوا إلى النوع الثالث، la phrase exclamative، الجملة التعجبية. Elle sert à exprimer un sentiment: colère, surprise, joie. تستخدم للتعبير عن إحساس ما معين من غضب والمفاجأة والفرح إلى غير ذلك. Elle se termine par un point d'exclamation. تنتهي بعلامة تعجب. إذن هذه الجملة كنستعملوها للتعبير عن إحساس ما من فرح وغضب والمفاجأة إلى غير ذلك، وتنتهي بنقطة أو بعلامة التعجب. كمثال: Quelle belle voiture! Quelle belle voiture! Comme c'est gentil! Comme c'est gentil! ننتقل الآن إلى النوع الرابع، la phrase impérative، الجملة الأمرية. Elle sert à donner un ordre, un conseil, à exprimer un souhait, une interdiction. هي تستخدم للتعبير عن نصيحة وكذلك لإعطاء أمر، أو تستعمل لإعطاء نصيحة أو إعطاء أمر، وكذلك للتعبير عن تمني أو المنع، une interdiction. وتنتهي بنقطة أو بعلامة
التعجب. كمثال restons ici restons ici. stationnement interdit stationnement interdit. اذا نتمنى ان هذا النوع كذلك تكونوا فهمتوه مزيان، يعني درس بسيط جدا. ان شاء الله نتلاقاو معكم في فيديو جديد وفي درس جديد ان شاء الله. الى اللقاء.